عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي متابعين قناة بيت البنات، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعضينا طريقة المندي بطريقة بسيطة جدا وسهلة، مش تاخد معاكي وقت. ويلا بينا على بركة الله. انا هنا معايا لحمة من الكندوز، ومعايا رز كبسة، ومعايا المكسرات بقى على حسب رغبتك انتي، ومعايا بصلة مفرومة، ومعايا البهارات بتاعتي هقولك عليها دلوقتي. اول حاجة انا هعملها هجيب اللحمة بتاعتي، انا جايباها كندوز في الكبسة بتستوي بسرعة يا بنات. كل اللي انا هحطه عليها بهارات بسيطة خالص، عبارة عن ملح ابيض، فلفل اسمر، هتحطي معلقة من بهارات المندي، وهتحطي زعفران. كل المكونات ديت هتلاقيها متوفرة عند اي حد من العطارين. هنحط كده على حسب بقى كمية اللحمة اللي انت هتعمليها، ونديها بقى تقليبة كويسة كده عشان نتبلها. بسم الله الرحمن الرحيم. تتبلي كويس عشان تتأكدي ان التتبيلة دخلت كلها في قلب اللحمة، لان طبعا التتبيلة ديت هتستوي على بخار، فلازم اتأكد ان كل قطعة من اللحمة معايا خدت التتبيلة، علشان لما تستوي يبقى الطعم ايه فيها تمام، وكل قطعة متتبلة معايا التتبيله الكافيه. بعد ما نقلبها تقليبه كويسه كده، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، هنبدا بقى ايه نركنها شويه كده ونشوف هنعمل ايه بعد كده. بعد ما قلبناها واتاكدنا ان التقليبه تمام، هنركنها بقى ونبدا ندخل على الحله بتاعتنا على النار، وهننزل بقى بمعلقه من السمنه، والسمنه اللي انت بتفضلي اشتغلي بيها، وحبه من الزيت الابيض. وهعمل ايه دلوقتي؟ هجيب بقى المكسرات بتاعتي وهنزل بيها. انا معايا زبيب ومعايا هنا فول سوداني، انت زي ما انت حابه حطي المكسرات اللي انت حباها او اللي انت ترتاحي ايه فيها. طبعا الزبيب بتاعي انا كنت شطفاه بميه، يعني حطيته 10 دقايق في ميه عشان ينزل الطعم المسكر فيه، وبعد كده صفيته وحطيته دلوقتي ايه معايا. هياخد بقى تقليبه كويسه، وحاولي برضو ما تطوليش في المكسرات بالذات، عشان الزبيب بتلاقيه دبل منك قوي، ما بيبقاش ليه طعم، فما تتاخريش وانت ايه بتقرمليهم كده في السمنه. وبعد ما خلصناهم كده تمام اهوت، ما خدناش فيهم اي وقت، اقل من دقيقه تمام كده. هنزل بقى بالبهارات بتاعتي. اهم حاجه تركزي في البهارات، لان هي سر المندي في البهارات. البهارات بتاعتي عباره عن فلفل اسمر، عود قرفه، عباره عن حبهان، عباره عن معلقه من المندي، بهارات المندي، فلفل اسمر، رولي، مكعب مرق الدجاج لو مش هتعملي، لو ما عندكيش شوربه، ملح ابيض، السبع بهارات، رشه من القرفه. هنزل بقى بكل دوت كده على البهارات بتاعتي، وهنديها بقى تقليبه. خلاص كده توطي النار. خلي بالك بصي الزبيب زي ما قلت لك عشان ما يكرملش معاكي قوي. هنزل بقى ببصله مفرومه رفيع زي كده، وهديها تقليبه كده مع بعض. بعد ما قلبناها بقى ايه تقليبه كويسه كده، خلاص انا هرفع الحله بتاعتي من على النار كده، علشان انا دلوقتي هحط بقى الرز بتاعي. هنزل بقى بالرز. انا مرضتش اطول على النار عشان المكسرات بتاعتي، فبعت بسرعه الحله بتاعتي. هننزل بقى كده بكميه الرز بتاعتي. انا دوت رز كيلو معايا بالظبط، وهنديها بقى تقليبه. عايزه اقول لك بقى ما شاء الله التوابل ريحتها جميله، مخليه ريحه الرز قبل حتى ما ارفعه على التسويه مدياله ريحه خطيره. ونقلب كويس كده ونتاكد ان احنا قلبنا الرز بتاعنا كويس قوي. هديله تقليبه على النار اقل برضو من دقيقه كده. هرجع تاني على النار بتاعتي، هنديله تشويحه يا مريم تبين اهي كده. قلبناه كويس. انا بعد ما قلبته دلوقتي كده خلاص تمام، هبدا اعمل ايه بقى؟ هشربه بميه سخنه
هننزل بقى بميه سخنه، لازم تكون ميه سخنه قوي. انا طبعا دلوقتي وانا بعمل معاكم كده جهزت الفرن بتاعي على درجه حراره 220، عليته قوي علشان يسخن مسافه ما اخلص. وهنديها بقى تقليبه كده. طبعا الرز زي ما انت شايفه هتحط المقدار الكميه بتاعتك على كميه الرز. وهنعمل ايه دلوقتي؟ هنجيب هنا معايا مصفى زي كده بالشكل دوت، حاولي ما تخليهاش تلمس الشوربه. رايحين على بركه الله بقى هنجيب اللحمه بتاعتنا هي اللي احنا طبعا متبلينها، وهننزل هنا كده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في قلب المصفى بتاعتي، لان انا كده هسويها بقى على البخار بالشكل دوت كده بتتبيلتها الجميله بكله. ونروح حاطينها كده بالشكل دوت. هنجيب بقى دلوقتي مع بعض ورق فوم بعد ما حطيناه. احنا بعد ما حطيناها بقى بصوا انا رفعتها بمعلقه من هنا ومن هنا علشان ما تحصلش الشوربه بتاعتي تحت. هجيب بقى الورق بتاعي وهبدا اقفلها كويس. لازم اقفلها كويس علشان لو ما قفلتهاش كويس مش هتستوي معاكي كويس. انا هعملها دورين من الورق، بصوا بالشكل كده دوت اهو. بصوا دورين معايا اهو عشان اقفلها تقفيله كويسه معايا علشان لما تدخل الفرن تستوي. انا مش عايزه يطلع منها خالص بخار، تقفلي على قد ما تقدري علشان البخار ما يطلعش منك وهي بتستوي. كده خلاص انا جهزتها. هبدا بقى ادخلها الفرن بتاعي. هوطي الفرن على درجه 150 في النار علشان انا كنت معليه عشان يسخن قوي. وهحطها على الرف اللي تحت، بس هرفعها على شبكه. اخر رف هتحطيها على اخر رف وترفعيها شبكه. وبعد ساعتين بالظبط هتطلعيها ونشوف بقى مع بعضينا بعد ما تستوي. وكده بقى بعد ما قضينا ساعتين في الفرن يلا بقى نشوفها مع بعضينا كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى البخار طالع على اللحمه عشان هو طبعا اللي سوى اللحمه دي معانا. بسم الله ما شاء الله. جيب بس حاجه سخنه قوي. اللهم بارك. بصوا اللحمه دايبه خالص اهيت خالص ما شاء الله، سخنه قوي اهيت. اللحمه معانا استوت على البخار اهي تمام. هنشوف بقى كمان الرز بتاعنا كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يا ريت يا بنات بقى لو عجبكم الفيديو لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ودعوه حلوه كده، وانتظروا مني كل جديد. وهنقدم طبقنا وهنشوفه مع بعض. وكده بقى قدمنا طبقنا. الف هنا وشفا على قلوبكم وربنا يحسن ما بين ايديكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.